ما شاء الله تبارك الله. روح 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 جاي يعني مخفف. الله يبارك. تعبي يا ستير يا رب، يا ستير على البرق والرعد. في الساعة 2 وهو كرم البرقة. لكن قوية يا معلم. الله يبارك الله يبارك. يا الله خش مش البرق. الله يبارك الله يبارك عليك. الله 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 الله. ماكلتها السيارة والرمانيات. يستر الله على الرمانيات. يا الله. اللي عنده بضاعة كلها برا دخلها مساكين يعني. يا الله يا الله. عليك شليل. الدبور بعد ما كان مطلع الخضره كلها برا دخلها جوا. هيك راعي برق زين. الله يبارك. هذا الشليله شليل مش مطر. لا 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 لا. وين يا عوض؟ ندير بت يا عوض. مش يوم رماني اليوم يا معلم. غطي الرمانيات خلي ما الكراتين عدم فيها. سد اضحك يا عوض. والله قيسك مدري تراقد يا تيس انت. خير يا مصعب. منور يا اخوي مصعب. الله الله يا مات الدلاء يا مصعب. نو اشبع البرق. ايه ما شاء الله تبارك الله. خير يا عجيلي. عندك مطر في الزاويه والله مدزولك يا عجيلي. شليل. الله يبارك. اشبح الغدير كيف بدا يربخك. قلت لك الدبور كان مطلع الكراتين ومخلي الدنيا كلها البراكه كلها برا البراكه. اول ما بدا جرى علينا هو. ايش تلقاه ما نخافش عليه لكن الكراتين انه. هاي بقى اللي مغطي الرمانيات على كان على مغطي الرمانيات كان هذا يبقى نهار غليظ. يا الله. تسلم بارك الله فيك يا مصعب. ربي يحفظك.
لي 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 لي. غسيل سيارات مجاني. هشام البراسي، هشام البراسي يشاهدوا من تحت البطانية. ما نظنيش جيت يا هشام تو انت في الفجر. فجر ايه وما زال على الفجر ساعتين ما زال. ارقد يا هشام ارقد، اليوم ما هوش لم فلوس بكر اليوم. لا بيع لا شراء اليوم. شنابه مغسولة يعلم الله، الله يبارك. دير لك اشاره، خذ اشاره ابراهيم عندي. خير يا علي ابو الخيله، خذ شويه مطر يا علي ابو الخيله عندك. هي حي عليك. ما شاء الله تبارك الله. ما شاء الله تبارك الله. اجري يا براويط اجري. يوم البطاطا الحلوة اليوم. كان عصام جاته وكان خليته اطلعها في المطر هذه والله. لكن بعد الغسلة يبل في جو سمح. لا مش طالعين اليوم. كان مرت عليك زي تو معنا. ارجع الله. لا عادي قال لك ني لحد الاثنين اخرى. لحد الاثنين ومرات حتى الثلاث. خير يا ستيف ربي يبارك يا اخوي. اشحال مطاركم؟ قال مراجع. يا الله. يخدم الشلال والله. نور معلم حماده، وين يعني مش باين اليوم؟
روح اليوم والله يوم بطاطين اليوم. روح روح. روح بطاطا في الكوشة يا معلم كيس ونوم وبطانية، برد وصقع وريح قوية. الله يبارك فيك يا عبد الله الحداد، بارك الله فيك يا عمي، يومك طيب ان شاء الله. يا حماد حسين عبد الوهاب، اشحال مطاركم في نجع القبائل. هي برق يا هلا حاج ابراهيم، ابراهيم ابو عمار، سلم عليك ابراهيم ابو كلاني. يا ابراهيم نهارك مبارك يا حاج. هشام البرص يقول ما شاء الله بيع البصل تو. نبيعوه كيف البصل؟ بيعوه المان وما في حد في السوق تو. غير بيع انت البصل، احنا تمينا اشبح. البراد ما عادش قاعد منها 30 كرتوني، لو كان كلناها انا يتمن. علاء قاعد يشاهد من الحوشه. ارقد يا علاء ارقد، اليوم يومك مبارك اليوم. تسلم يا اخوي قياتي، تربح انت حتى انت، بارك الله فيك. سلام من الراضي والجماعه كلهم. وين يا الاحوال؟ الله يبارك يا صقع يا انت، صقع يا مبلي. اسكندريه حر يعني. نحن انا في زنزوره ما نقص علينا غير التبروري، شوي ينزل تبروري، في غيام في تبروري فوق. يربخ الرعد، يسبح الرعد بحمده والملائكة من خيفته ويرسل الصواعق فيصيب بها من يشاء. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله رب العالمين. أنا يا حبيب أخوك فاش مطر اليوم؟ فاش عنب اليوم ولا؟ صورني ونصورك. خير يا فخري؟ خير يا ياسين؟ ايش الامور يا ولد عمي؟ نهارك مبارك ان شاء الله. السوق كله يصور. ترقدين عن هالكم تشيل ما فيها الصقع. خدم المسعات هذا تبغى غير خليها من يوم واقفه، خليها. عارف المطر رقيقه مشكله، هذه اللي بطلت اللي خدمته. احسب لك شيء هي.
مرحبا. ريت يا ريل. هلا يا عص. هلا الجودة بيك. نهار طيب. كيف يا ريل؟ كيف يا رخا؟ والله تيجري يا را ما يغيبش ابدا. ابن اخي زينيا. شو الامور؟ جيت بروحك ولا حد نزل معك من جماعه؟ حيح علم الضي هرب. ان شاء الله بتكون القبيله عشان ما نضربش. الله يبارك الله يبارك. الله يبارك. في ثانية ولا ثانية يا الضي؟ قول يا فايز. ارقد مطار ارقد. ضايقة. هركب مبارك بإذن الله. ثاني أكرم بخاس حالك. صباح الخير يا نصورة. ديما طيب إن شاء الله. نهارك مبارك يا حاج. كان كراتين؟ كانت ما مغادي. حي. لما البراريق غرقن امال الشارع شو نديروا؟ استر الله. كول فطير كول. الامبي قلنا نتبقى على خير يا تريس. ميجا